كيفكن؟ في هلا عن هون عنا شوية توم قشرينهم مجهزينهم، راح نعملهم توم مجفف، راح اعجيكم كيف الطريقة. نحاول هيك هيك بهالطريقة. طبعا إذا حاب الواحد يعملهم على الدفة كمان كويس، حاب هيك الواحد يعملهم على ايده كمان بصير. قد ما فينا نصغر مشان تجف. طيب هاي كمان يعني تقطيع عادي، بس قد ما فينك تكون قطع صغيرة. هلا قطعنا التومات، شايفين كيف قطعناهم، وهلا تقريبا بنحطهم بالشمس شي حوالي 30 35 يوم. نحن هون يعني تقريبا بأوروبا والشمس خفيفة، بنحاول نحطهم أكتر شوي، يعني راح نحطهم 40 يوم. بعد 40 يوم نأجيكم كيف بصيروا وبنطحنهم قدامكم إن شاء الله. هلا بعد ما تقريبا شي 35 يوم ضلوا التومات عم نشفهم بالشمس، هلا رح نحمصهم شوي قبل ما نطحنهم. تقريبا شي شغلة 5 دقايق يعني، مو أكتر يعني. هلا بعد ما حمصناهم هلا رح نطحنهم. رح ندخلهم. طبعا اللي عنده مثل ماكينة القهوة افضل من هاي الماكينة المكسر. هلا رح نحط دول نطحنهم. هلا بدنا نغسلهم كمان. تقريبا يعني بنخليهم على مرحلتين ثلاثة، أنا المرة بنحطهم. تقريبا أنا عملتهم 3 مرات هدول خلاص ما عاد يمشي حالهم. طلعوا عندنا هدول التومات تقريبا هدول نص كيلو توم طلع منهم. هلا صار التوم المجفف جاهز، وهدول تقريبا طلعوا شي 100 جرام من نص كيلو تقريبا. إذا عجبكم الفيديو دعمونا ب like وشاركوا بقناتنا مشان يجيكم كل شي جديد.